وإذا البحار فجرت وإذا القبور باثرت وإذا القبور باثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شارك بك يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شارك بك كلابا تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كلابا تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين دين وإن الفجار ولفي جحيم يصلونها يوم الدين ودماء وما أمعنا بغائني وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله وإذا البحار فجرت وإذا القبور باثرت وإذا القبور باثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقت فسواك فعدلك الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء أركبك يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ما شاء أركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين وإن عليكم لحافظين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين وإن يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفيه نعين إن الأبرار لفيه نعين وإن الفجار لفيه جحيم جحيم وإن أبرار لفيه نعين وإن الفجار لفيه جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدواك ما يوم الدين وما أدواك ما يوم الدين وما أدواك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا يوم لا تملك نفس لنفس شيئا يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله يوم الرحمن الرحيم ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آلي عقوب واجعله رب رضيا يا زكريا يا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيا يا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيا لم نجعل له من قبل سميا يا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيا لم نجعل له من قبل سميا يا إنا نبشرك بغلام قال رب أنه يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلق